خلي بالك. وصلنا كارفور اهو، خلاص داخلين عليه. استقبال فريق مشوار اهو، هو جاي. احنا اتجمعنا دلوقتي كلنا فريق مشوار وبايك لافرز عند ايه كارفور، متجمعين بالحبايب، كله اتجمع ان شاء الله، كله متجمعين اهو عند كارفور فريق مشوار وبايك لافرز. كابتن المصري حبيب قلبي، حبيبي كابتن، حبيبي حبيبي يا كابتن. اجمل الناس النهارده كابتن سمارت. اتجهنا للقلعه، هنفطر ونبلبط هناك وهننزل ميه ونعمل كل حاجه، وهنعمل رايد بحر جميل جدا باذن الله. هيبقى رايد جميل مع ان شاء الله مع فريق مشوار. لايك وسبسكرايب للقناه. شفنا احسن ناس ولسه هنشوف كتير. المفروض احنا نقف في القلعه يعني، بس ما عرفتش اقول لكم اي حاجه واحنا ماشيين في الرايد. الصراحه ناس جديده كتير ومفيش التزام، فالنظام مع الناس الجديده بيبقى صعب، يعني تعلم حد جديد ينزل معاك فصعب حتى تسيب ايدك حتى وتصور. المفروض ان احنا هنقف هنا هنعمل ستوب. طبعا فريق مشوار كنا هنعمل معاهم رايد اكبر من كده، بس هم عشان جايين من القاهره مش هيقدروا يكملوا معانا، يعملوا معانا ايفنت ال 100 كيلو. اخدناهم من كارفور، هنقف عند القلعه دلوقتي، هنرجع على البحر ثاني عند المنتزه، هنفطر اول حاجه هنا بس في القلعه.
وقفنا عند القلعة اهو، في ناس هتنزل البحر وناس هنكمل، وبعد كده هنكمل نروح الشلالات دانيال كده النهارده شفته، كنت فرحان جدا وشفته امبارح. شرفت بيكم في اسكندريه نورت. بس ده الفيديو بتاعنا النهارده، يا ريت تعمل لايك سبسكرايب للفيديو. اخدناهم طبعا بعد كده ورحنا الشلالات وفطرنا هناك وقفلنا اليوم يعني معاهم بحاجه جميله جدا. وطبعا هنروح لهم القاهره ان شاء الله بالعجل، وانتظروا سفريات كتيره جدا معاهم. بس ده الفيديو بتاع النهارده، يلا سلام.